صوت وحش ده، مش صوت اسد. لا ده صوت اسد، الاسد بيبقى كده. انا عايز صوت الاسد. لا بص، ما هو صوت التلفزيون ده بلاقي صوت الاسد كده. بيعمل ازاي؟ ها طب كده. ده اسمه ايه؟ بيتقال عليه في الغابه ايه؟ بنرد عليه في الغابة ايه؟ اسمه ايه؟ ملك الغابة. ملك الغابه. صح؟ عايز تربي اسد؟ بخاف. بخاف منه. على فكره انت شاطره. اه. وانت مين اللي قالك على الاسئله دي؟ بابا ولا ماما؟ مين اللي قالك على الحيوانات دي؟ مين اللي عرفك عليهم؟ بابا. بابا؟ يعني بابا اللي ذاكر لك الكلام ده؟ عايزه جايزه ولا مسامحه؟ اذا عايزه جايزه؟ ولا اجيب لك حاجه حلوه؟ جايزة. عايزة جايزة. عايزه جايزه؟ خد الجايزه دي كده. موافقه نزل الحلقه ديت؟ اه. موافقه نزلها؟ زين. ماشي.